Salam alaikum. J'espère que راكم bien. Bon اليوم أنا في الفيديو التروازيام تاع les opérateurs. واش عندنا en mécanique quantique on s'intéresse que les opérateurs linéaires et hermétiques. واش حاب يقول un opérateur linéaire. Opérateur linéaire on dira qu'un opérateur est linéaire s'il obéit à la condition. La condition هذه لازم تكون هذه l'expression تساوي هذه l'expression. بون نديرو اكزومبل باش نفهمو مليح. عندنا لوبيراتور ا ايكال دلتا على دلتا اكس. هذه هي لا كونديسيون اللي لازم يوافقها لوبيراتور ا باش يكون لينيير. بون واش عندنا هايديك هذه ليكسبريسيون كيما كاع على بالنا بلي ديريفيك شغل حاجه نقدروا نضربوها يسمى هذه ليكسبريسيون نقدروا نديفلوبيوها اكثر تولي هكذا. و بيان سور هذا سيت ان كونستون دونك يقدر يخرج من الديريفي تعطينا هكذا. واش رانا نشوفو كي نقارنو هذه مع هذه راح نلقاوها تقريبا كيف دونك الور لوبيراتور ا اي لينيير. بالك واحد يقول لي ما فهمتش ولا شي حاجه. بون هذه تاع باش ديتيرميني اسك لوبيراتور اي لينيير ولا نو يسمى يبازي على الفهم تاعك للرياضيات. يسمى ما فيهاش كاش دي زابليكاسيون ولا حاجه ديريكت. بار اكزومبل ندو اكزومبل اخر. بار اكزومبل كان عندنا لوبيراتور بي اللي هو الراسين كيما كاع على بالنا هاي ديك لا كونديسيون اللي لازم يوافقها كيما كاع على بالنا باللي الراسين هذه الاكسبريسيون ما نقدروش نزيدو نديفلوبيوها اكثر ما نقدروش نفصلوها. دونك هذا لوبيراتور ماشي لينيير. نروح l'opérateur hermétique. On dira qu'il y a un opérateur A est hermétique s'il obéit à la condition هذه l'intégrale في l'espace l'élément d'intégrale de l'espace هذه F étoile l'opérateur A et G égale l'intégrale de l'espace تاع la fonction G fois A étoile fois F étoile. بالك كاينين عباد ما راهمش فاهمين واش حاب يقول بإيطوال وكل حاجة. نديرو رابيل صغير على واش قرينا في الباك. واش عندنا بار اكزومبل كي يكون ليطوال هذه سي الكونجوغي تاع نومبر كومبلكس. بار اكزومبل عندنا ا بلس اي فوا بي ايطوال يقال ا موان اي فوا بي. يسمى في الكونجوغي واش نروحو نديرو نروحو نشوفو وين كاين اي نبدلو الاشاره تاعو. تكون الاشاره تاعو بلس نقلبوها مو تكون الاشاره تاعو مو نقلبوها بلس. بار اكزومبل عندنا 2 اي ايطوال يقال موان 2 اي. عندنا 5 ايطوال يقال 5. بوركوا باسكو ما كاش اي باش نبدلو الاشاره تاعو. نديرو اكزومبل. عندنا الاكزومبل اوبيراتور ا ايكال اكس. عندنا هذه هي لا كونديسيون جينيرال. عندنا ا ايكال اكس والاكس هذه هي لا كونديسيون اللي لازم يوافقها باش يكون هرميتيك. عندنا الاوبيراتور ا ايكال اكس و اكس ايكال موان من معرفه من موان انفيني بلس انفيني. دونك واش عندنا الانتجرال من موان انفيني لبلس انفيني. عندنا اف ايطوال لا فونكسيون اف اكس فوا ا لوبيراتور لا فوا جي اكس دلتا اكس ليليمون دانتيغرال اسكو يساوي هذه ليكسبريسيون الانتيغرال تاع موان انفيني بلس انفيني جي اكس فوا ا ايطوال فوا اف ايطوال. دونك هذه بين قوسين ايطوال. نروحو نشوفو واش عندنا هذه ليكسبريسيون هذيك الضرب حاجة نقدروا نبدلو فيها يسمى هذه نقدروا ندوها هنا ندوها مع الأول. وهذه تقدر يسمى ضرب نقدروا نغيروا فيها كيما نحبوا ماشي حاجة اللي راح تبدل ولا راح. بون بعد واش عندنا الإكس إيكال إكس إيطوال. بوركوا باسكو ما كاش اي اسمه ما راح تبدل الاشاره تاعو. بون في الفيديوهات الجايين راح نديرو دي زيكزارسيس وراح نفهمو وراح تفهمو مليح. بون عندنا من بعد واش يولي عندنا مادام اكس ايكال اكس ايطوال عندنا الانتيغرال عندنا جي اكس فوا اكس ايطوال فوا اف ايطوال. هذا كومبلي نديروهم بين قوسين ايطوال يخرج لنا. دونك واش لقينا بلي لوبيراتور ا هرميتيك. Mais pourquoi en mécanique quantique on ne s'intéresse que aux opérateurs linéaires et hermétiques? Parce qu'un opérateur linéaire et hermétique
hermétique représente un grandeur physique. Un opérateur linéaire hermétique représente un grandeur physique. Par exemple, l'opérateur X linéaire et hermétique représente la longueur. X l'opérateur X linéaire et hermétique يمثل لنا la longueur. إن شاء الله تكونوا فهمتوا. إذا فهمتوا شي حاجة في هذا الفيديو خلوا لي كومنتير ولا بعثوا لي ايميل ولا كونتاكتيوني في الفيسبوك ولا في الانستا، راكم تلقاو كلش في لا ديسكريبسيون. وان شاء الله اذا قدرني ربي راني نجاوب على كامل لي كاستيون تاعكم وربي يوفقكم.